ناشطة سلام لأنه الحقيقة الظروف في اليمن استدعت إلى أننا نكون نشطاء سلام، إلى أننا طبعا اليمن تشهد منذ 8 سنوات صراع مسلح، صراع دامي، حرب تقدري تقولي، حرب أهلية بين مجاميع مختلفة في كل أرجاء الوطن. أعتقد إلى أننا ينبغي أن نكون مع السلام حتى نعيد الاستقرار إلى اليمن، حتى نجعل الناس هناك يتمتعوا بحقوقهم الأساسية، خاصة النساء، الأطفال، المعاقين، الكبار السن. البلد بحاجة إلى السلام، ولهذا هذا أعتقد أنه واجب إنساني وأخلاقي تجاه الناس أن ندفع باتجاه السلام، وأن ندعو إلى السلام، وأن نكون الشبكات والتحالفات في الداخل والخارج من أجل السلام. هذه رسالتنا الأساسية. حينما قامت الثورة الشبابية الشعبية كان ذلك في فبراير، وأنا كنت الحقيقة من أول موظف حكومي استقال من الحكومة، ونزلت أيضا مع جموع الشباب الذين نزلوا إلى الساحات، بالرغم أني لست شابة ولكني نزلنا مع الشباب. لماذا؟ لأنه نحن كنا نطالب بالإصلاح دائما، كنا نريد إصلاحات، يعني نريد منع الفساد، نريد، لكن للأسف الشديد لم يكن هناك استجابة، ولهذا وجدتها فرصة ونزلت مع الآخرين. النساء تخاف من السياسة وتعتقد أنه السياسة عمل للرجال وعمل ذكوري، لأنهم يعرفوا أنه السياسة مرتبطة مثلا بعض الأحيان باعتقالات لمعارضين، بتعذيب معارضين، باختطاف، وأسرهم تمنعهم من ممارسة العمل السياسي إلا قليل جدا من الحزبيات، ولذا فالنساء تخاف الحقيقة من العمل العام بالذات العمل السياسي. لكن الشيء الذي بصراحة أثار استغرابنا وإعجابنا إلى أنه ساحات الحرية والتغيير في كل البلاد، وسأتحدث تحديدا عن صنعاء لأني كنت في صنعاء، يعني أعداد النساء مذهلة الذين نزلوا للساحات، شابات المحجبات هؤلاء الذين هن محافظات جدا مع أطفالهن، ويدخلن إلى داخل الخيام يرضعن أطفالهن، أطفال صغار يدخلهم وأطفالهم يرضعهم داخل الخيام. يعني كان حضور النساء حضور قوي ولافت بصورة مش معقولة. أعلنا كنساء وقوفنا ضد الحرب، ودعينا المتحاربين إلى أنهم يعودوا ثانية إلى طاولة التفاوض، إلى طاولة الحوار، لأنه كان، أنا أقول إنها رؤية وطنية مستندة على 3 محاور أساسية: حقوق الإنسان، النوع الاجتماعي، المساواة بين النساء والرجال، لأنه هذه للأسف الشديد حينما يشتغل الرجال شيء لا يأخذه بالاعتبار، مسألة إدماج النساء في العملية السياسية، إدماج النساء في عملية بناء السلام. ونحن نشتغل أصلا كنساء في بناء السلام، نشتغل بقوة وبكثافة، وإن كان يحاول الحقيقة الرجال في مواقع صنع القرار يتجاهل بعض الأحيان جهودنا، لكننا مصممين إلى أنه نكون موجودين. نحن في القضايا الوطنية نحن مش بحاجة إلى دعوة، نحن سنجيب الكرسي وسنقعد معكم على الطاولة، وسنعبر عن صوت الأغلبية، وسنعبر عن صوت المجتمع المدني.